يا غير تجي، غير تجي نقطع بس سيارتها. الله، لك هاي تلحس قد ما نظيفة. الله، غير تجي يوم اللي اخذ الرقم. ضع ضع ضع. عرض ما اروح يوم اللي اخذ الرقم، ما اروح. يلا قاعدين هنا، قاعدين. اهو هم هذا. الو، هاي شلون المشكلة؟ هم انت؟ هلا هلا. هم انت؟ هلا. شو تسوي هنا؟ هلا. شو تسوي هنا؟ بربك الرقم. يعني ما اروح يوم، ما اروح يوم، ما اروح. الرقم يلا. شو تريد؟ الرقم. تريد الرقم؟ ايه. صار هسه دقائق وانطيك الرقم. بس ليش مو هسه دقائق؟ ادري مش تحبيني، ادري بيش تبيعين ثقل، ادري تبيعين ثقل، ادري تحبني، ادري بيها، ادري بيش تحبيني، ادري تبيعين ثقل علي. okay. يعني يا هسه الرقم. يلا يلا ردي ردي، يلا ردي. يلا. ادري بيش تحبيني، ادري. ايش تسوي هنا صار ساعة؟ ايش تسوي هنا؟ اضربك هيك هسه؟ بس ابو انت منو؟ مكافحة الزواحف هنا. بس على نفسك هنا؟ يلا امشي. عرفتيهم؟ امشي. ايش؟ الرقم. bye. كذابة انتي للأسف. طلعتي.